حجي، فلوسك وقعت. هو والله دايش. مشكور، رحم الله والديك، مشكور عم. الدنيا بعتها بخير. هاي الفلوس جت هنا وانا قاعد. شنو هاي؟ هذه الفلوس باطل. والله غشيم، ذبيت له فلوس مضروبة وفوقاها مصدق هو، وانا اخذت الموبايل. هذا الظاهر ضحك علي، انا فلوس مزوره. تليفوني، موبايلي وينه؟ يا ولد، يا ولد، يا ولد، اوقف! ضحك علي، شو مال الفلوس مزوره وتقول لي مالاتك واخذت تليفوني؟ انا تليفوني وينه؟ جاي تحكي، اعرفك تعرفني، يا موبايل يا فلوس. لا، موبايلي عندك، لان كنت تدني فلوسي خليتها تدنك وانت ما قلت موبايلي، اعطيني اياه. شنو سلامات؟ شكو؟ فهمونا الصاير. يا ولد، هذا الزلمة بلاني، ضايع تليفونه ويقول انت الماخذه. شنو السالفة؟ يعني معقولة هو يتهمك بدون ما تبوق موبايله؟ حجي، انت متاكد هو نفسه اللي اخذ موبايله؟ عمي، جيت واقف هنا، اجاني قال ذني فلوسك، دنكت علي فلوس، هو الوحيد يمي، اخذ تليفونه وراح. عمي، اذا هيك حقك ما تعطيه موبايله، ليش ما اخذه من يمه؟ سمعوا كل الزين، جاي تختلفون علي، ترى هسه اروح اشتكي عليكم واضيعكم. عمي، اذا هيك انا مالي شغل، لا تشتكي علي ولا لي شغله بالحجي. اسمع، اقول لك حجي، دير بالك تمشي وراي، عرفت لو لا؟ ولا تدعي بان انا ماخذ الموبايل مالتك. عمي، لا تختلف علي ولا شيء، اكو كاميرات ظهروا علي هنا وشوفن عد الله كريم انا وياك. هاي الكاميرات وخلنا نشوفن. هذا هو ماخذ الموبايل ويقول لي مو عندي، شغلتك اليوم.